السلام عليكم شباب، شلونكم؟ اليوم جبت لكم فيديو نار. راح نشوف افضل 5 العاب اكشن بدون نت للجوال، العاب قتال، زومبي، كل شي حماس. يلا خلينا نبلش. أول لعبة ويانا هي كفر فاير، لعبة إطلاق نار قوية، جرافيك عالي، ومراحل متنوعة، تشتغل بدون وتشتغل على أغلب الأجهزة. إذا تحب الأكشن لازم تجربها. اللعبة الثانية Into the Dead 2، جوها زومبي مخيف، تركض، تجمع أسلحة، وتبقى تحاول تبقى حي. اللعبة حماس من أول ثانية للآخر. اللعبة الثالثة مايجر مايهايم 2، لعبة خفيفة سريعة وأسلوبها كرتوني، مهمات قصيرة ومليانة أكشن. إذا جهازك ضعيف هاي راح تعجبك. الرابعة وأوفركل 3، لعبة قتال من منظور الشخص الثالث، رسوميات ممتازة ومراحل متنوعة، وتشتغل offline كامل بدون مشاكل. وأخيرا ويانا شادو فايت 2، لعبة قتال مشهورة تعتمد على فنون القتال والأسلحة، بسيطة بس بيها تحدي قوي. إذا تحب المواجهة هاي خيارك. وبس شباب، هاي كانت قائمتنا لأفضل 5 ألعاب أكشن بدون نت للجوال. اكتبولي بالتعليقات أي لعبة عجبتكم أكثر، ولا تنسون تدعموني ب like واشتراك بالقناة. أشوفكم بالفيديو الجاي.